نعيمة بريز دو ماس. غنجاوبك دابا نعيمة، دابا غنجاوبك في هاد الحلقة. بريز دو ماس ميسكولير، ماس ميسكولير، واخا دابا غنجاوبك انا، جو لي نوطي. مرحبا رضا، انا جاوبتك كنعس مع 11 وغالب احيانا 6 الصباح كنفيق. عندي كنعس 7 السوايع، ماشي من الناس النعاسين بزاف، ما كنعسش بزاف، هذا هو اللي كيوقع. جي با بوزوان الحمد لله بور لو مومون، جي با بوزوان. دوزيام دي شوز بالنهار اذا كان عندي الوقت خاوي، اذا كان عندي خاوي ما كيكونش عندي بزاف كندير بتيت سياست. اذا كان عندي الوقت بغالب الاحيان واحد جوج مرات في السيمانه كيكون عندي الوقت باش ندير سياست. و جي بخي لابيتود انا 11 كنكون ناعس، 6 الصباح كنكون فايق. ميم دابا قبل كان الحال بارد كنشبع النعاس مزيان، كنوض مع غنبارطاجي معكم واحد القضيه. جوج ونص الصباح كنوض كنلقى راسي شبعان النعاس. هاد المكانه هادي بالليل كنشوف كنلقى جوج ونص الصباح كنشبع النعاس. جو بونس رضا الا بديتي كتريني مزيان وكتاكل مزيان وكتنفس مزيان وكترتاح، كتعود تشبع النعاس في ساعه غابيدمون، ما كتبقاش عندك البوزوان كتير ديال النعاس. نعيمة انا غنهضر لك على لا بريز دو ماس مسكولير. لا ماس مسكولير جو بونس انك دير لا مسكولاسيون ولا بغيت تربحي لي مسكل كلشي خاص ان بون ابور اون بروتيين. و لو بون ابور اون بروتيين سكي conseillé par le nutritionniste, 1 gramme par kilogramme de poids. Pour les gens qui font beaucoup de musculation, c'est 2 grammes par kilogramme de poids. جوج الغرامات لكل كيلوغرام. كتوزني 60 خاصك 120 غرام، ولكن ماشي ان ستيك ديال 120 غرام ولا الطرف ديال اللحم فيه 120 غرام، لان لي بروتيين بور اللي كاينين في ان ستيك ديال اللحم il varie entre 23 25 26 ça dépend la qualité. يعني خاصك تاخدي واحد 200 غرام ديال اللحم، تاخدي الحمص فيه حتى هو لي بروتيين، اللوز فيه لي بروتيين. انا كنصحك بور لا بريز دو ماس انك شاك ابري شاك اونترينمون تاخدي اللوز، سي تري بينيفيك. اللوز فيه لي بروتيين، سي تري بينيفيك بور لا ماس مسكولير. انا قلت لك اللوز، الحمص، العدس. على الحمص ما طيبيش بزاف باش يبقى فيه الهرمون ديال النمو ولي بروتيين. شنو اخر نعطيك؟ البروكلي، البيض البلدي مانيفيك بور لا بريز دو ماس، ولكن الفو ترافاي لي موسكل. والفو ترافاي لي موسكل اون كونسونطراسيون. يعني ملي كتخدم الموسكل ديالك بحال دابا كتخدمي البرا بشويه، تو انسبير تو اكسبير تو انسبير تو رومبلي، وكتشدي لي موسكل ديالك مزيان. ملي كتلقاي بزاف الناس كنشوفهم في لاصال، وهذه يمكن نديرو على شي حلقه، عندنا ملي كيهز لاباغ حدانا الماتيريال، ملي كيهز الماتيريال بحال هكا كيتكونسونطرا معاه، وملي كيطلقوا كيلوحوا. نو، خاصك ملي تهزها انت مكونسونطري لي موسكل لي كونجيسيوني مزير، وما يتهبطوا بشويه، كتطلع بشويه وكتهبط شويه. تو انسبير 5 تما غيعمروا لي موسكل، تما لي موسكل غيتنفخوا غيعمروا غتخدمهم. و بوندون لا سال بور لي جون كي فول بروندر دو بوا، دي معاك اون بواسون ماشي اللي فيها لي كاريتين، ولا دي اون بواسون اللي فيها شويه د العسل شويه د الحامض، باش ديك الساعه تعاود لو سيركل ديال الجليكوجين ديالك، باش تعاود تعطي الطاقه للجسم ديالك. هادو بور لي جون كي فول بيردر دي بوا. تسالي من لونطرينمون نص ساعه من بعد ماكسيموم خاصك تبدا تاكل، كل دي فروي باش تعوض الجليكوجين، ومن بعد كل دي بروتيين. انا جاوبتك. فضلا كي لا ريلاسيون entre quoi entre le sport, la santé et la perte de poids. نسولك انتي. La relation, le sport, le corps il est fait pour l'activité physique. هاد الجسم ديالنا تخلق لاجل الحركه. هاد اليدين هادو هاد الرجلين ماشي فولكلور، تخلقتي من اجل الحركه، مش تخلقتيش باش تبقاي جالسه. يعني السبور سي ليكزارسيس، كتحرك لو كور ديالك. لا سونتي ني با سونتي سون فيتاليتي سون موفمون. لما كاش الموفمون مكاينش لا سونتي. ولا بيرد دو بوا تو بو با برولي دو لا غريس كوم سا. بزاف الاسئله كيجيونيش كاين شي حاجه باش نقص ولا كنشوف شي اشهارات ديبيل، اشهارات زعما سطحيين بزاف، داكشي ناقص بزاف على لا بيرد دو بوا. سمحوا لي كاين الصوت ديال الكره بزاف، نسد الباب. عبد الله الصوت ديال التلفازه عافاك. نرجعوا لموضوعنا. La perte de poids c'est la respiration. لما كانش la respiration tu peux pas perdre du poids. زعما تاكل اللي كليتي، تشرب قهوه خضراء، تشرب قهوه كحله، tu vas pas perdre du poids. La
57 73. طريقة التنفس الصحيحة هي التنفس عبر البطن. اسمحوا لي، هي التنفس عبر البطن، يعني كتنفخ الكرش ديالك وكترجع. لو بغيتو تعرفوا كيفاش التنفس عبر البطن، شوفوا الوليدات الصغار. الوليدات الصغار عندهم واحد البتي فونتر، هذاك البتي فونتر اللي لي على ريسبيراسيون، يعني لي بومون ديالو مازالين هابطين وكيتنفس من البطن ديالو. داكشي علاش كيكون عنده داك البتي فونتر. جانسبير بار لو ني، جيكسبير بار لا بوش. تقدروا ديروا معايا دابا، انا ما كنشوفكمش ولكن نتوما تقدروا ديروا. يلاه غندير واحد ليكزارسيس نديرو ميم با 1 مينوت. ونسبير بار لو ني بوندون 5. علي اون كونت 5. نعاودوها. ونسبير بار لو ني و جو gonfle لو فونتر. بلا ما تهز كتافك، الكرش اللي كتنفخ. باش تعرف راسك واش كديرها مزيان ولا لا، ملي كتنفس بهاد الطريقه كتحس براسك كتقال، كتجلس للارض، ماشي كتحس براسك كترفع، كتحس براسك كتقال وكتجلس للارض وكتحس بالهدوء. وكاينه لا كويرونس كاردياك، التناغم القلبي. كنتنفس 5 من الانف ديالي وكنشهق زفير 5 من الفم ديالي. كنديرها مده 6 المرات في الدقيقه، يعني 5 5 5 5 6 المرات في الدقيقه، وكنديرها مده 5 دقائق. سا سابيل لا كويرونس كاردياك. هذه هي طريقه التنفس الصحيحه. بقاو معايا نجاوب على واحد الميساج واتساب لواحد الصديق ديالي في قطر. سلام شيخ علي. اسمحوا لي انا رجعت. علي نشوف شي سؤال واحد اخر وما نبطلو نجاوبوا على. سالو علاء. ابخي لا سيزاريان بقات عندي الكرش، جو سوي فريمون فاشي. ايمان كتبي لي شحال هادي باش درتي لا سيزاريان وغنجاوبك. بونسوار لبنى رضا، شكرا لك. بونسوار حجر. اونغوجيستري لو لايف. واخا لا اونغوجيستري لو لايف. مرحبا مرحبا. انا غندير لكم دي كوكو. يلا انا غنبقى ندير لكم لي كوكو. سعاد بحدي سعاد، الله يخليك. كيفاش نتقادو زيادة الوزن في فصل الشتاء، ولا كان ممكن تعطيني نظام غذائي اليوم كامل؟ شوف، نظام غذائي باش نعطي لك ديالكم كامل صعيب عليا باش نعطي لك، ولكن نعطيك دي غروند لين وانت ديري منهم ما بغيتي. الصباح اول حاجه، الصباح ما عرفتش معاش كتفيقوا. هذا الموضوع هذا كيهم بزاف الناس، ولكن غنجاوب عليه دابا. الصباح ملي كتفيقي سولي راسك واحد السؤال: واش انا محتاج نفطر ولا لا؟ ماشي عاد تفيقي وتمشي تفطري. بوغ لي جون، الناس اللي بغاو يفقدوا الوزن، كنصحكم الا كان عندكم شويه الوقت كنفيق كنشرب واحد الكاس د الماء كبير، كاس د الماء كبير بلا حامض بلا والو، على الماء عادي، الماء عاديه. الا كان فيلتري يكون حسن، لان الماء ديال الروبيني كاين فيه مشكل، لان عامر بالكلور والفليور. هذا هو المشكل، وكيقتل البكتيريا النافعه والصديقه ديالنا. من غير ان الفليور كيكلاخ، من غير ان الفليور كونسيريجين. يعني كاين مشكل ديال الماء ديال الروبيني. مزيان الماء ديال الروبيني، ماشي ما مزيانش، ولكن الكلور اللي فيه الفليور شويه مشكله. رجعوا لموضوعنا. نشرب كاس الماء كبير ونتسنى واحد 40 دقيقه عاد كنفطر. ملي كنفطر على حسب الاحساس ديالي، واش انا محتاج نفطر ولا ما محتاجش. نعطيكم مثال: انا ما كنفطرش وما كيوقع لي والو، غالب الاحيان كنشرب كاس الماء كبير ومن بعد كنشرب كاس القهوه كحله صافي وكنبدا لا جورني ديالي. الفطور ديالي على حساب لا جورني. كانت عندي لا جورني عامره وعندي فيها لاكتيفيتي كلشي، من الافضل يكونوا فيها البروتينات. حيت اللي كنلاحظ في الاكل ديال المغاربه كاملين كنفيقوا كناكلوا بزاف السكريات، اتاي حلو. الخبز عباره على سكريات بطيئه، الكونفيتور ولا العسل ولا النوتيلا سكريات، ولا شناك ولا فينوازغي ولا هادشي كامل على السكريات، وغيطلع لك السكر، غيطلع لك سيلانديس اللي يطلع لك وغيهبط، وغتبقى في هاد لي في توصل للبيرو مع 9 ونص خصك تاكل ثاني.
نقدر الصباح ناخذ واحد جوج بيضات، الا كانوا جوج بيضات بلديين مع طرف ديال الخبز مع شويه الزيت البلديه مع اتاي ناقص السكر ولا ما فيش السكر، ولا قهوه كحله، ماشي قهوه حليب، قهوه كحله بوحدها، قهوه حليب ما كنقربوش ليها، خصنا نبعدوا عليها. ها الفطور ديالي كومبلي. الا كان عندي شويه د لي مويه، يكون عندي دي فخوي ساك، ناخذ اون بواني ديال الكركاع، اون بواني ديال اللوز، شويه شويه. لا عندي لي مويه، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ناخذ ان فخوي، اما اون بانان، تفاحه وكل شيء. انا خديت غذاء كامل. لا خديت هذا الفطور هذا وخديت الوقت، لان الصحه كتحتاج المجهود وكتحتاج الوقت. بزاف الناس غيقول لك ولا هادشي كثير عليا وكذا. بقى خويا في العاده ديالك زعما، ولا بقى يا اختي في العاده ديالك، حتى واحد ما كيفرض عليك. انا فطرت فطور مزيان، غنمشي بداك الفطور على الاقل واحد 4 السوايع، ما كناكل والو مده 4 السوايع، واخا نمشي للبيرو، واخا نمشي لخدمتي ويكون عراضه، يكون الماكله، يكون ما كناكلش، نقدر نشرب قهوه، نقدر نشرب انتيزان، ومن بعد كنتغدى. ها الغدا ديالي وصل الغدا. اهم حاجه في الغدا اون غروند سالاد، شلاضه كبيره، اون غروند سالاد. هاد لا غروند سالاد هي ثلثين ديال الاكل ديالي. الطرف ديال لي بروتين يكون مزيان، الطرف ديال البروتين باش نعرفوا واش مزيان ولا لا، واش يكفاني ولا لا، خصو يكون قد الحجم ديال ايدك، قد الحجم ديال ايدك، اما ستيك ولا حوت ولا دجاج قد الحجم ديال ايدك، ومعاهم الخضره. الديسير ما كنقربش ليه، الديسير ما كنديروش مع الماكله، ما كاينش الديسير. خديت الخضر، اون سالاد، اون غروند سالاد. نقدروا دابا الحال بدا كيبرد، ما تاخذهاش كرو، تقدر تاخذها مبخره ولا كل شيء. وناخذ اللحم، ناخذ شويه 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 ديال القطاني، ولا شويه ديال السكريات البطيئه، شويه، لان عندك البروتينات وعندك الالياف كل شيء راه كافينك. ولكن الناس باش من غير بطاطا، الناس اللي ما بغيش ينفخوا، ما بغيش يعمروا، ناخذ شويه د الروز، شويه د الروز، ولا شويه القطاني، العدس، اللوبيا، الحمص. هادو نقدر ناخذهم، نقدر ناخذ اللوبيا الخضراء، هادو كناخذهم. ها انا خديت الغدا ديالي. هذاك لو فخوي غنخليه كوم كولاسيون. واحد الاكله قليله مع الخمسه. انا تغديت مع الوحده، مع الخمسه ناخذ اما كاس داتاي، شويه الكركاع ولا شويه اللوز، ولا بلا داك الكاس داتاي غناخذ ان فخوي فري، بنانه ولا تفاحه، ولا دو فخوي ماكس. وعشيه بالليل ملي ندخل لداري، هاد الناس اللي باغيين ينقصوا الوزن غناخذ شوربه ديال الخضر، ولا شوربه ديال الدجاج حتى هي، ولا احسن حاجه للناس اللي ما باغينش يتقلوا كلشي 7:30 ناخذ طريف ديال الحوت، ولا شي حاجه قليله. مثال انا 6:30 بحال دابا 6:30 اليوم، خديت شويه د اللوز، شويه د الكركاع وباستا، بحال كندير لو جون انترميتون. لو سواغ ما كناكلش، ولكن انا هادشي راه عودت عيني، خلاتهم كلتهم، عودت راسي مع الوقت بهذا الاكل هذا اللي كناكلو بهذه الطريقه، انني ما كنفطرش، كناكل ان غران روبا، كندير اون كولاسيون وصافي سالينا. ولكن متعود ما غنفرضوش على شي واحد اخر، هذا ما يمكنش. لان السنوات وانا كنبدل بحال هكا توصلت لهذا النظام هذا. انت خصك يا سعاد، ملي كنهضر مع الاصدقاء والصديقات اللي معنا هنا، حنا دابا 7 المليار ديال الاشخاص سور تيغ، راه 7 المليار ديال الاجسام، راه كل جسم وشنو كيناسبو، كل جسم عنده الحركه ديالو، عنده التفكير ديالو، عنده نمط، يعني نعطيك نمط العيش العام، ولكن انت خصك تادابطيه على حسابك انت. واحد اللي كيتمشى، انا دابا شحال 26000 خطوه اليوم، يعني كمثال باش ما نبقاوش نهضروا في هيك. بزاف الناس كيهضروا سيغ انستغرام وسيغ كذا، نوريكم ما عرفتش كتشوفوا 26000 با. واحد اللي كيتمشى 26000 با ماشي هو واحد اللي جالس في الدار كيتمشى 3000 خطوه في النهار. واحد اللي الخدمه ديالو جالس في البيرو 8 السوايع ماشي واحد كاع النهار كيجري ولا كيسوق الطوموبيل. كله الجسم ديالو. نتمنى نكون جاوبتك. ندوزو للسؤال اخر. صوفيا بوتوين، le gras se transforme en muscle. Là, le gras c'est une unité calorique, c'est une unité d'énergie. Yani le gras, il se crame, il se catabolise par la respiration. La sueur un petit peu, mais c'est la respiration surtout. Pour avoir les muscles, il faut les protéines. C'est la synthèse des protéines. Nadia, pour perdre 30 kilos, مزيان الأسئلة اليوم عندنا أسئلة زوينين. Pour perdre 30 kilos, il me faut combien de temps? La normale, c'est 5 kilos par mois. يعني خصك واحد 6 شهور. هذه normalement.
نورمالمون خصك واحد 6 شهور. الا تلاقيتي معايا انا وجيتي دخلتي معنا للجروب اللي هاي ورده معنا، دخلتي معنا للجروب، tu vas perdre 6 kilos حتى 8 kilos في البروميير موا، لان سي فريمون انتونس. لو جروب سونطرين 4 fois par semaine، عندك ان ريجيم اليمونتير، عندك ان بلان ان سويفي، وعندك لاكتيفيتي فيزيك. tu vas perdre 6 kilos 6 à 8 kilos pendant les 6 premières semaines. هذه هي لا موين. كلشي كيفقد ديك 6 كيلو حتى 8 كيلو. من بعد غتفقدي واحد 5 كيلو في شهرين، غتكوني في واحد 12 كيلو 11 كيلو، و صافا ستابيليزي لو كور il va commencer à résister. مي قبيله انا كنت في واحد اللايف خاص بالجروب ديالي، لان كنديرو 4 سيونس دو سبور اي ان لايف شاك ماردي ا 19h. كنت في لو لايف ديالي وزكريا كيهضر معايا. زكريا سي ان اديرون في الجروب عندي. il a perdu 20 kilos pendant 4 mois. 20 kilos pendant 4 mois. يعني في لا نورم، ودابا لي كونطون لي غزال 30 كيلو خصك واحد 5 موا تقريبا. ميرسي ماريا كتجيب لي لا تيزان. وفين هو الكاس؟ واخا ميرسي، صبتو. برافو عليك، تبارك الله عليك. عندنا ما نخبيو منكم، شي كنستغلوا الطفوله. علي ونيفا. الشوكولاط الاسود مسموح به خلال الريجيم. اشكون اللي قال الريجيم؟ انا ما كنهضرش على الريجيم، ما عمري هضرت على شي. ميرسي بنتي، شكرا ليك. سدي معك الباب. الشوكولاط الاسود مسموح به، ولكن يكون فوق 75% من الكاكاو، ماشي داك الشوكولاط ديال. كومون ايفيتي لي كريز دو بوليمي. سا سي ان طرافاي بسيكولوجيك، خصك تخدمي هذا. خصك تدخلي على ان جروب دو سوتيان، وخص يكون عندك لو واي ديالك، لو بوركوا يكون تري بويسون. علاش باديه هاد الريجيم؟ علاش كدير هاد لي كريز دو بوليمي؟ يعني كاين شي حاجه بسيكولوجيكمون اللي ما خدمتيهاش. هكا الاكل عنده علاقه بلي زيموسيون ديالنا، بارفو اون مونج نو زيموسيون. يعني شي حاجه اللي ما خدمتيهاش في دماغك، اللي مأثر عليك بزاف، اللي كتخليك دير هاد لي كريز. لان اي واحد غليظ ولا غليظه وكلشي اللي ما كانش مريض، اللي ما كانش عنده ليبوتيرويدي ولا ما كياخذش الكورتيكويد ولا ما كياخذش لي زونتي ديبريسور، لان كاع هادشي لا علاقه لهم بالاكل. هادشي كيخلي بنادم يغلاض، الله يكون في عونه وكلشي. ولا كياخذ الهرمونات، العيالات كياخذوا لي لا بيلول كونتراسيبتيف، هادو كيغلضهم بلا ما ولا عنده خلل هرموني. هذا غيغلاض بلا ما ياكل، مسكين لو كور ديالو عنده ان ديريغلومون هرمونال. اللي عنده دي كريز ديال لا بوف ولا لا كريز ولا il mange un mangeur compulsif، il y a un problème psychologique. il faut travailler avec le problème psychologique. راه une fois انا ما عمري شفت شي واحد غليظ هكذاك كياكل بواحد الطريقه بشعه الا عنده شي حاجه اللي هنا في راسو ما مزياناش. هذا سون جوجمون دو فالور، ماشي كنقول لك راه حماق ولا لا. والله انا راه كنت غليظ، دابا نوريكم شي ناش تصاور، راه كان عندي شي 22 كيلو دو بلوس. يعني كاين شي بروبليم اللي ما مخدومش تما، وين لو كومبونس مسكين ولا مسكينه الله يكون في عونهم باغ لا بوف، ولا كاين الفراغ ولا كاين نقص ديال الحنان. زعما ما عندنا ما نخبيو. بنادم كيضل مشغول في النهار ما كيديرش في الماكله، كيدخل لدارو ما كيرتاحش في دارو، ما كاينش المتعه. فاش كيتمتع، المتعه الوحيده اللي عنده هي الماكله. حتى المتعه الجنسيه ما بقاتش. يعني بنادم المتعه الوحيده اللي عنده اللي مرتبط بها هي الماكله، وهذا مشكل خطير. Fatih projet, j'ai suivi tes conseils, jeûne intermittent, sport 6 jours par semaine, éviter les siestes de repas par jour, ainsi le produit. J'ai perdu 5 kilos en 3 semaines. تبارك الله عليك، هذه الشهاده نعتز بها. وقريت عليكم الشهاده قبل ما نعرف شنو كتبات. يعني كتلاك تكون كتبات شي حاجه كاع نيجاتيف كنقرا عليكم. ها هي كتقول لكم ساهل. فاتي بروجيكت 2021. واو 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 فاتي، السميه عندك خطيره. ما عرفناش هذا البروجي ديالك شنو هو. السيده هذه قالت لنا تبعات النصائح ديالي اللي فيهم الصيام المتقطع والرياضه، وتبارك الله عليها دارت الرياضه 6 المرات في السيمانه، ما شاء الله عليك. وحيدت السكر، وحيدت ويليسيور ولا ويلوغ ولا داكشي كامل، الزيوت المهدرجه وهذوك الزيوت ما عندنا ما نديرو بهم زعما. وخدت 2 غوبا باغ جور، 2 اكلات. وحيدت انسي لي برودوي فابريكي، حيدت الامور المصنعه، حيدت 5 كيلو في 3 سيمانات. تبارك الله عليك، اكملي واصلي العمل، ما شاء الله عليك. سي تري بيان والله. لا حسنا كتقول لي عندها مشكل ما تقدرش تاكل الخضره واخا تكون مطحونه. شنو الحل؟ ليكستراكتور دو جو سونترفيجوز، اكستراكتور دو جي دوزي وخدي لو جي دو ليغوم، ماشي لو جي دو فروي، جي دو ليغوم.
Comment prévenir la chute des cheveux avec la nutrition. ما عرفش شحال ريهان سي فري كاين هذا المشكل هذا. كاين واحد جوج العوامل اللي انا كنشوفهم اللي كتجي عندي شي وحده للكابيني ولا شي واحد فوق 40 سي نورمال كيبدا يطيح الشعر. أتت عند العطار تبغي جمالها هل يصلح العطار ما أفسده الدهر. كاين عوامل التعرية ملي كتبدا تكبر غتشيب الشعر غينقص بزاف الحوايج ولكن ما خصوش يكون بشي طريقه زعما خطيره. الا كان الشعر كينقص لك اول حاجه خصنا نشوفوا واش عندك لانيمي لان عنده علاقه بالتغذيه ديالك. الا كنت تقدر تكون تاكلي مزيان وتاكلي بيو كلشي ولكن الامتصاص ما كاينش. انا اللي غنصحك به هو واي وحده عندها لانيمي ولا عندها حك الشعر هذاك عا سيمبتوم هذاك واحد لو فويون كتسوق الطوموبيل ديالك وكيشعل لك واحد البوله. خصنا نشوفوا علاش ماشي نطفيو البوله خصنا نمشيو نشوفوا الاصل وهذا هو المذهب ديالي انا كاع اللي كنتبعو مزيان. خصنا نمشيو نشوفوا الاصل نمشيو نشوفوا الجذور ديال داك المشكل. اما شفنا البوله وحاولنا نطفيو البوله ولا نماسكيوها ما درنا والو. الشعر ديالك كيطيح خصنا نمشيو نشوفوا الجدر والجدر غيكون من الامعاء عندك اما ما كاينش الامتصاص اما ما كتاكليش اما ما كتاكليش حاجه كفايه. غنعطيك جوج الحوايج. الحاجه الاولى اللي غديري غتدخلي الحلبه في الماكله ديالك. نقول لك الحلبه بزاف المغاربه لا الريحه ما الريحه راه ما يمكنش راه الصحه هي هادي. غتدخلي الحلبه في الماكله ديالك دخلي الحلبه وديري الشبه لي زاسيل ديالك وديري الديودورون دوشي يوميا ما تكونش الريحه. ديري الحلبه خدي ان كومبلكس مينيرال فيه بزاف لي مينيرو باش يعاونوك وكلشي. تقدر تعاوني راسك بلا سبيرولين لا مورينغا هادو دي كومبليمون ليمونتير والماكله ديالك تكون متوازنه. شنو هي متوازنه؟ فيها خضر بزاف فيها بروتينات مزيانه فيها وما يكونش لو ستريس. هادشي كامل اللي كان مزيان ومازال عندك تساقط الشعر غنشوفوا لا لقينا تساقط الشعر مع لي فاريس ومع لي جامب لورد يعني لو كور ديالك ما كيخدمش مزيان. العضله ديال القلب ما كتخدمش مزيان. علاش؟ لان الشعر هو اعلى مكان في الجسم يعني مضاد للجاذبيه والقلب ديالك هابط باش يدفع الدم خصو يكون قوي. يعني خصنا نشوفوا القلب ديالك واش خدام مزيان ولا لا. غالب الاحيان بنادم كيجلس بزاف وما كيديرش الرياضه القلب ديالك كيركز على المعيشه كيركز انه يعطي الدم للرئتين والدوره الدمويه ما كيبقاوش يهموا الاطراف وبذلك كنبداو نفقدوا الشعر ديالنا وكيبداو يتنملوا عندنا ايدينا ورجلينا والاظافر ديالنا كيبداو يمشيو. هادو جوج علامات. لا الشعر ديالك ما مزيانش والاظافر ديالك ما مزيانش وعندك لي فاريس في اتونسيون تو دي مينيراليزي ناقصينك لي مينيرو. Que faut-il faire et ne pas faire après une journée شيت ميل؟ اول حاجه هذيك الشيت ميل ما خصهاش تكون بتاتا. ما فريدي يعني اليوم الحر كتاكل فيه اللي بغيتي ما كايناش هاد القضيه ما بقاتش. اسمحوا لي راه غنهضر كنفهم الكاستيون بالفرنسي وكنهضر بالعربيه لان الله يسمح لبزاف الناس كيعاتبوا علاش كتهضر بالفرنسي وحنا في المغرب كلشي راه كتجي في النقاش كلشي ما حنا فخورين باننا مغاربه ومسلمين وحنا خوت وكلشي وبارفوا كيطلعوا لك الزعاف كيبقاو يكتبوا لنا شي ملاحظات كلشي. داكشي علاش كنفضل غنهضر بالعربيه وبالدارجه. شي دايما خصوش يكون مره ديروا اون اكسيبسيون ولكن ماشي تكون ما بقاوش كيهضروا عليه بعدا. هاد القضيه اللي كانوا كيهضروا عليها في امريكا بزاف شي داي واحد النهار كناكل اللي بغيت وكندير اللي بغيت. لا لحقاش لا كليتي واحد النهار فيه السكر بزاف كلشي السكر كيبقى طالع لك في الدم 3 ايام. يعني انت كليتي يوم الحد كحلتيها وكليتي لي غاطو درتي بواحد الكميه كثيره. انا ما عمري نقول لك جامي كليتي داكشي معيقتي بزاف راه 3 ايام السكر طالع لك في الدم. ولا كان السكر طالع لك في الدم المناعه ديالك ما طالعاش مزيان وغتلاقاي مع لا كوفيد ولا لو كوفيد تلاقاي مع كورونا ومع لا غريب سيزونيير وغتعودي في شي مشاكل اللي انت في غنى عنها. ايفيت لو سكر. لاله عتيقه الى افيك نو. مرحبا اختي عتيقه. سيرينا حنان الله يحفظك يا حنان ميرسي. ريهان جاوبتك على لا بيرت كومبلكس مينيرال سبيرولين مورينغا الحلبة يوميا. ورده كتقول لي اون سوي فو كونساي لا ليتر دو لور اون باغ. الله يحفظك. دي بيبيت دي بيبيتا داكشي قليل صغيور على قد الحال ولكن كيفيديو ولا بدا. ورده ما كنتيش معنا في اللايف اليوم
ولكن سجلت لك اللايف تقدري تشوفيه في الجروب كوتش طارق المليح، كي ان جروب بريفي بلا ما تمشيو تصدعوا راسكم، راه سي فيغويي يعني في علي زانفيتي. راه سجلت اللايف تقدري تشوفيه. دواء 1989 كافي اولي ما كنقدرش نحيدها واخا نقصت البوا. بصح اخويا بصح، ولكن انا كتعدى على الفوا ديالك، كتعدى على الكبد ديالك، لان الحليب قهوه حليب ولا حليب بالقهوه ولا نص نص. عرفتي انا كنت من العشاق ديال نص نص والله القسم، ولكن ملي عرفت شنو كدير ليا الكبد ديالي، الحليب سائل، القهوه كتذوب وسط الماء. هاد الخليط ملي كتخلطو، شوف ملي كتخلطو ملي كيدخل الدات ديالك كتمحل الكبد ديالك باش يديغراديه، باش يقسمو، يعني كتعطي واحد لو طرافاي ايمونس للكبد ديالك. بعد اخويا السلام. ما الحل للشهية المفتوحة خلال الدورة الشهرية؟ عندها علاقة بالهرمونات. الحل انك غتديري مع راسك واحد دي بلاجوغي، غتعودي ديري مع راسك دي زونغاجمون، غتقولي سمحوا لي راه كنكب في لاتيزان، انك غتقولي هذا الوقت غناكل فيه، هذا الوقت ما غناكلش فيه. غادي تعلموا ديروا تحديات مع راسكم والله، ما تخلي لا الكوتش لا اكس لا ايكغيك يقول لك لا كوني امراه قويه وكوني امراه قاده كلشي. تعلم التحديات مع راسك، هنا كناكل هنا ما كناكلش، بالليل ما كناكلش. راه كنقولها ديما وكنعطيكم هذا الحل. كتوصل 6 ونص كنغسل سناني، انا كنغسل سناني واخا نعاود نغسلهم دابا لحقاش غنشرب لا سيزان، ولكن 6 ونص غسلت سناني بحال كونطرا مع راسي، كنسلم على راسي كنقول دابا مابقيتش غناكل. هذه هي باش تعلمت انني بالليل مابقاش ناكل. وبالليل دابا انا الدار عندي يعني هما كيتعشاو، انا ما كنفرطش عليهم، اكثر هي الولاد باقيين صغار ويلا في النمو خصهم ياكلوا كلشي، عارفين انا ما كيبقاوش كيسولوني شنو غتعشى ولا شنو غتاكل ولا كلشي. صافي انا لا سيزان ديالي وباسطا. بصرة او تشيشه بجوج زوينين، نوعي مره البصرة مره التشيشه. مرحبا. كاين شي حيوانات كيكتبوا شي حوايج غنبلوكي. كاين شي حيوانات مع من عايشين لا حول ولا قوه الا بالله، وما نركزوش عليهم. المهم جولي بلوكي. حسنا شنو هو السؤال ديالك؟ الصراحه كاين شي حيوانات ملي كيكتبوا شي حاجه كتقول له لا حول ولا قوه الا بالله، مع من عايشين حنا والله القسم كتقول لا حول ولا قوه الا بالله. Est-ce que tu peux me donner un exemple pour des repas qu'on fait le jeûne s'il vous plaît? عتيقال quand tu fais le jeûne 3 تمرات، شرب الماء هو الاول 3 تمرات. اشنو نزيدك؟ اون سالاد، اون غروند سالاد فيها لي مينيرو كلشي. خدي دي فروي او ميم طون، خدي دي فروي، بقاي واحد نص ساعه من بعد خدي دي بروتيين. خدي une soupe aux légumes ou au poisson avec des protéines. ça y est. حيت انا ماشي خصني نكون عادت لو جون ونطيح في الماكله يعني. Khalid, tu as perdu 20 kilos pendant 4 mois, c'est excellent. On peut perdre du poids ou au moins ne pas prendre du poids sans faire du sport. Oui, tu peux perdre du poids sans faire du sport, ولكن غتكون لا فونت مسكولير، غتفقد لي مسكل تا هما غيطيحوا، ما يبقاوش لي مسكل. لما كان السبور لي مسكل غيطيحوا. تقدر تفقد الوزن بلا لي ريستريكسيون كالوريك، نقصوا لك لي كالوري. كاين لو ريجيم اتكينز اش كيقول لك كنحسبوا النومبر دو كالوري دو باز اللي خاصينك. بحال دابا شنو هو النومبر دو باز بوغ ان نوم؟ جو بونس تو ان نوم ياك لا برانسيس نور تو اون فام. تو اون فام عندك 17 كالوري بار كيلوغرام دو بوا. 60 كيلو ضربيه في 17 غتعطيك الميتابوليزم دو باز ديالك. هادو عادي ابروكسيماتيفمون ياك. وغينقص لك 500 يعني غتخرج لك بحال دابا 1600 غيعاود يعطيك 1100 كالوري. تما غتنقصي البوا غتنقصي سي سيغ، ولكن غتكون لا فونت مسكولير. لما كانش السبور كتكون لا فونت مسكولير
يحيى اسم الجروب من فضلك. الجروب سي ان جروب بيون، ما يمكنش تدخلي ليه سون انفيتاسيون، يعني ما واخا تلقاه سميتو كوتش طارق المليح ولكن ما كاينش، ما غيبانش ليك لان سيغ انفيتاسيون. اول حاجه خصك تكوني باغمي مي زامي، دوزيام دي شوز خصي انا ندير لانفيتاسيون، نصيفط لك اون انفيتاسيون بوغ انتيغري لو جروب. اي سي ان جروب بيون بيان سور، خصك تخلصي عاد تدخلي. نعمات العلوي تبارك الله عليكم، فقدتوا الوزن، سي تري بيان. دريس الهشمي 52 كيلو، بغيت نزيد الاشاره عندي 3.06 في الماراطون، اشنو بغيت تزيد؟ بغيت تزيد لو بوا، و جو بونس 3.06 الى بداك الوزن زدتي البوا غتعود فواحد 3.20، يعني راك عارف لو ماراطون خصك تنقص من الوزن، يعني من 52 يلاه جبتي 3.06 6 مينوت، يعني راه سي بيان. ما عرفتش الطول ديالك شحال ادريس، عاود كتب لي الطول ديالك شحال ونعرفوا واش ناقص ولا لا. شنو الكسكس العادي او الزرع ولكن اون بتيت كونتيتي، اللي بغى يفقد الوزن، اللي مبغاش يفقد الوزن كل. حسنا كتقول لي انا عندي الضيقه، اللي عنده الضيقه يحيد الحليب ومشتقاته، اللي عنده الحساسيه او الضيقه يحيد الحليب ومشتقاته، نصيحه لوجه الله، لحقاش انا كانت عندي الحساسيه. Moniani, je courais mais j'ai eu une tendinite, du coup je continuais à manger comme une sportive sans sport et du coup mon ça va. J'ai pris 6 kilos, c'est logique. انك ما كتحرقيش وبقيتي كتاكلي بحال اون سبورتيف، ولكن تفاؤلوا خيرا، يعني لو كور ديالك راه مولف السبور اون فوا ترجعي، ولكن ملي جات داك لا طوندينيت يعني اما ما كنتيش كتشربي الماء مزيان، اما ما كنتيش ديمينيراليزي، غنرجع لكم توجور لي مينيرو. حنا لو كور ديالنا عباره على واحد ليكيليبر مينيرال اونتر البوتاسيوم الصوديوم كالسيوم مانغانيزيوم، يعني خصنا هاد ليكيليبر. واش هاد ليكيليبر يكون خصك تاكل بزاف لي ليغوم كرو، الشلاضه، لي سالاد و لي فروي pour un sportif. Warda, pour ma part, très contente de me continuer avec Coach Tarek, j'ai perdu, je me surpasse dans la marche et le sport en groupe, le coach nous booste et je pense que seul c'est pas possible, donc intégrer. Ah, هذه شهادة أعتز بها. Merci Warda. يعيشك. المورينغا fait-il grossir? لا. المورينغا ولا الحلبة ولا. Ce qui fait grossir, c'est le sucre. Le sucre et le gras. Coach, je marie, intéressant. Merci Khoya, marhaba. Oui, j'ai 19 ans, poids 53 mètres. Je sais pas pourquoi je mange toute la journée avec des grandes quantités jusqu'à plus faim, mais ça m'arrive seulement pendant la période des règles. C'est logique, oui. La période des règles, le métabolisme, c'est le dopamine. Le dopamine, c'est ce qui t'accule. C'est logique, mais fais attention après. S'il vous plaît, dis-moi les filles, les éléments gazeuses. عندك les gaz, le chiflor, الحمص، اللوبيا، قاعد تشوف فيهم لي غاز. الا كان عندك لي غاز بزاف غنعطيك واحد الحل، لو شاربون اكتيف. شاربون اكتيف قلبوا عليه، اللي عنده لي غاز ولا عنده دي تروبل انتستينال ولا كلشي ولا عنده تسممات ولا كذا، لو شاربون اكتيف سا كوت ان بتي بو شير ولكن سي تري بينيفيك. Loi 76. Je ne suis pas discipliné, exercice, c'est un grand problème. Eh ben, cherche ton pourquoi. Fixe-toi un objectif. Fixe-toi un. Nadine, anorexie, à 51 kilos, pour dire que ça fait le temps que je ne prends pas du poids, toujours stressé. Tu as répondu à ta question, tu es stressé. Il faut éviter le stress, lâcher prise. Ou le corps a l'habitude. Pour toi, anorexie, تدخلي des habitudes ديال la bouffe. تاكلي ماشي خاصك تفرضي على راسك انك واحد الوقت كتاكلي. هذه جو ريبون انا ديال جو ريبون با تو الموند.
هي انوركسي ماشي بحال واحد اللي بغى يفقد الوزن، العكس، هي خصها تاكل وخصك دي زابيتود، تحدي وقتاش تاكلي وشنو غناكل، بحال ديري ان انغاجمون. لا سونتي سا سو براتيك لي زامي، لا سونتي سا سو براتيك اي سا سو ميريت، خاصك تخدم عليها، صحتك خاصك تخدم عليها. كومون فاطمه مزيان السؤال، كومون بروندغ الحلبه. اول حاجه خصني نطحنها، خصني نشد الحلبه كنشريها كنقيها وكلشي، ووقت ما بغيت ناكلها خصني نهز واحد شويه نطحنو وناكل داك الشويه، تما لي برينسيپ اكتيف يكونوا ديالها مزيانين. syndrome fémuro-patellaire, comment s'y prendre côté nutriments et sport. Écoute, pour un sportif, شنو هو السبور؟ جو بونس كوتش جاماري، ما عرفتش واش بنت ولا ولد بعدا، اسمح لي، ولكن اسمح لي ولا اسمح لي ما كنعرفش، ولكن اللي غنقول لك لو سبور سي اون انفلاماسيون. لو سبور بحال كنشعلوا العافيه في لو كور، ديك العرقه وكلشي بحال كتشعل العافيه في لو كور. باش نطفيو ديك العافيه خصنا نشربوا الماء، ياك هادي باش نبردو، باش تكون لا سيداسيون باش نبردو كلشي. ولكن ديك لانفلاماسيون اللي كتطلع في لو كور هذيك مومونطاني كي بينيفيك، سي لا لوا دو لورميز، لان السبور سي اون انفلاماسيون كتطلع سي بينيفيك. خصني ناكل دي نيتريمون كي طومبون لاسيديتي داك بحال داك الرماد اللي دارسو العافيه ديال السبور، خاص تجي شي حاجه اللي تنقي داك الرماد ولا تشطبو، ورا ديك العافيه ورا ديك الساعه ديال السبور. خاص الماكله ديالي تكون ايكيليبري، وباش تكون ايكيليبري خاص يكون فيها بوكو دو فيبر و بوكو دو فيتامين اي دي سيل مينيرو. ولي سيل مينيرو لي فيتامين منين كيجيو من لي ليغوم كرو ما طايبينش، ومن لي فروي، يعني خصني ناكل بوكو دو ليغوم بحال 3 كار دو ليغوم 1 كار دو فروي، ومن بعد كناكل لي بروتيين بور ريكونستيتوي لي موسكل. اللي عنده لي طوندينيت لي انفلاماسيون يعني لابور ديالو ما مزيانش. وعلاش قبيله قلت الحلبه؟ لان كاين شحال ديال الناس كياكلوا هادشي مزيان وكلشي، ولكن الجسم ديالهم ما كيمتصش. حيت راه ماشي حك دخلتيها من فمك صافي راه دخلت لو كور ديالك، تقدر تدخل لو سوفاج كتدخل ليستوما دي دينوم لي زانتيستان، ومن بعد كتخرج مع لانوس، ما دخلاتش لو كور ديالك، ما امتصهاش، ما مشاش. باش نعاونوا الامتصاص خصني ما نكونش ستريسي، خصني نعاون راسي بشي حوايج اللي كيعاونوني بحال الحلبه بحال المورينغا. خاصني لي ليغوم لحقاش فيهم لي فيبر، وهذوك هما لي بروبيوتيك، هما اللي كيغديو البكتيريا الصديقه ديالي اللي كتمتص واللي كتاكل لي الماكله ديالي. يعني خصني نعاون راسي بهذا الشيء باش نحيد لاسيديتي ونحيد كاع المشاكل اللي عندي في لو كور. هذا هو النصيحه اللي كنقول لك. وشرب الماء بزاف. حليب اللوز مع القهوه لا، حليب اللوز بوحدو، قهوه كحله بوحدها. نعمات العلوي، فرانشمون جي بيردو لو بوا غراس ا تي كونساي. الله يحفظك و سي في بور سا، داكشي علاش انا جو سوي زعما ديسيبليني ان شاك ليندي كندير هاد لو لايف. La marche matinale avant après le petit déjeuner, toujours avant le petit déjeuner. Avant. الشوفان كيزيد في الوزن؟ وي كيزيد في الوزن. Salam, je grignote beaucoup, je ne sais pas manger. Fixe-toi des plages horaires. تغديتي مع الوحده ما غناكل حتى حاجه حتى للخمسه، ما كاينش غرينوطاج. مادام كاين الغرينوطاج كاين الفراغ، يعني كاين السقاطه كتاكل السقاطه، كاين الفراغ يعني محدد راسك كليت مع الثلاثه ما غناكل حتى السبعه، صافي دير. Qu'est-ce que je pense de l'huidette? Qu'est-ce que je pense du jeûne intermittent? C'est très bénéfique, ça marche à merveille pour les gens qui veulent perdre du poids. عرفتي كيجيو دي ميساج كنكون جاوبت ويلاه وصل. Je prends un traitement depuis 5 mois et j'ai senti que mon cœur est devenu faible. Le cœur d'elle qui est devenu faible, retape-le. Comment le retaper? عطيه الراحة. عطيه الراحة. Repose-toi. Retape-toi. Comment faire le sport avec le jeûne intermittent?
Euh, je sais pas Ouidat pourquoi tu veux faire le jeûne intermittent. Je peux perdre du poids ou là pour gagner du poids ou là. Pour perdre du poids. Tu peux faire le sport en jeûnant, tu bois juste de l'eau. حسنا كيفاش ما نزيدش في الوزن اثناء الحمل ça dépend pas de toi حسنا ça dépend le bébé الله يحفظه ليك ونتمنى دوزي هاد لا بيريود على خير ومن بعد تشوفي لو بوا من المشكله واش لا مارش كافيه كوم سبور وي كافيه comment savoir si je perds le poids ou les muscles regarde le tonus musculaire ديالك regarde واش les muscles عندك قاصحين ولا لا ولا مترهلين لولوا انت راه كتجاوبي راسك بلا ما تجاوب كنقرا لي كومونتير ديال جو مونطرين با اسي ريغولي كسوله ناري كون قلت لك انا انت كسوله ناري دعيني pour la perte du poids la marche matinale avant après toujours avant حيت مشيتي كتمشي وانت فاضره غتحرقي على الفطور ديالك سلام s'il te plaît tu penses quoi du tisane détox مزيان كاع لي تيزان سون بون فردوس ما فهماتش كيفاش تسير راسي اثناء الدوره الشهريه كاين ان تروبل هرمونال ما عندك كيما تسيري راسك ايفيت لو سكر ايفيت لو سيل لو سكر ويفيت ميم لي بروتيين سلام دو مونريال مرحبا اللي فيها البرد والثلج كومون فير بور فير دو سبور دو سال لي سال سون فيرمي دخلي عندي اليوتيوب وغتلقاي دي سيونس دو سبور tu peux les faire avec moi sinon دخلي معنا للجروب et tu vas faire le sport avec le groupe. Comment on peut gagner la musculature avec le jeûne intermittent? Tu t'entraînes, entraîne-toi à fond. On mange pendant la plage horaire اللي ما كديرش فيها le jeûne intermittent. Coach تشافين توحشناك. Coach تشافين c'est un grand هو t.تشافين اللي بغى شي كوتش انا كنصح بيه الصديق ديالي تشافين جي ايبانغلي تشافين هو هذا سي ان غران كوتش اللي بغى شي كوتش بيرسونيل انا كنعرفو وخدمت معاه ملي كنت انا في الجيمنازيا انا ما عمري كنت كوتش في الجيمنازيا ولكن كنت كليون ولكن كنعرفو كيعرف شنو كيدير تبارك الله عليك خويا تشافين. Bonsoir, que me conseillerez-vous comme sport pour gagner pour que quelqu'un qui a l'ostéoporose, j'ai 40 ans, hein, je suis plus vieux que toi, j'ai 44 ans. Hein. Écoute, la marche rapide, il y a واحد الشهر ديال la marche rapide. بدا بلا marche rapide. La marche rapide évite les produits laitiers, كل لوز, كل قرقاع, كل الزنجلان pour le calcium. يلا انا عطيتك شنو دير ولكن la marche rapide واحد ان موا على قدر داك الجهد ديالك واللوز القرقاع الزنجلان كاع هادو غيفيدوك. سمية خطاب ما كنعرفتهاش شخصيا ولكن كتبت لي هنا لا غليسيمي اي اون اوغمونطاسيون جو سوي مالاد كوفيد جي بيردو 3 كيلو دون 4 سيمين. اول حاجه سمية الله يخليكم غندعو مع الاخت سمية الله يشافيك قولوا امين. انا ما كنعرفهاش ولكن انا حب خاطري اني ندعي معها. سمية الله يشافيك والله يعافيك وطهور ان شاء الله. اللهم شافيك وعافيك. كنطلب منكم لا اختكم سمية تعاني مع الكوفيد الله يشافيها والله يشافي جميع المرضى مسلمين وغير مسلمين. الله يشافي ويعافي. الانسانيه تمر بهذه الجائحه. اللهم شافي الجميع اللهم شافي الجميع واللهم شافي سمية الخطاب اللي معنا هنا. سمية بقيتي فيا واخا ما كنعرفكش سلمي امرك لله. بعدا اول حاجه التسليم سلمي امرك لله. الاسلام سمي اسلام لان نسلم القلب الى الله يعني لاش بريز. اول حاجه tu as perdu 3 كيلو سي لوجيك الاكسجين ما كاينش كافي لان الكوفيد كيدخل لي بومون ما كيخليش الاكسجين يمشي ولكن هذا ما كيمنعش انك ارتاحي مع راسك. الجليسيمي طالعه يعني الكورتيزول طالع يعني عندك الهرمون دو ستريس طالع. داكشي اش كنقول لك سلمي الامر لله وسلمي. احنا شوف
باش نكونوا واضحين كاملين غنموتوا. كوفيد ولا ماشي كوفيد ولا كونسير ولا غادي كتجري تيوقف لك القلب، كاملين غنموتوا. هذه خصنا نبقى نتقبلوها. يعني لا متنا راه ماشي زعما نهايه الكون، راه كلشي كيموت زعما، راه شيء عادي. خصنا نتقبلوا هذا الامر هذا ونعيشوا. انا بوغ لا في، انا عزيز عليا لا في و جو كروك لا في ا بلان دون. خصنا نعيشوا الحياه، وباش نعيشوا الحياه خصنا نتهلاو في راسنا. سميه تهلاي في راسك، لاش بريز، ما تبقايش تفكري بزاف، غوطا بطوا، في كونفيونس الله سبحانه وتعالى، وفي كونفيونس دون طون كور. راه فيك نفخه من روح الله. سميه راه الله سبحانه وتعالى باش خلق ادم ونفخت فيه من روحي، والله سبحانه وتعالى يقول كن فيكون. يعني فيك واحد النفخه من روح الله، خصك عاد تقولي للشيء كن فيكون. غير حنا لابسين هذا اللباس الجسمي وعندنا هذه المنظومه ديال الوقت اللي ما داكشي اللي كن فيكون كتحتاج بزاف د الوقت، كتحتاج 6 شهور، عام، عامين، سا ديبون للجهد ديالك والتفكير ديالك. فكري في الصحه، ارتاحي مع راسك، وان شاء الله نشوفك على خير وبخير ان شاء الله من بعد الكوفيد. نتمنى نشوفك. تو ماغ ولا تو اوماغ ولا. عندي الماتشا ما عرفتش كيفاش نستعملها. الماتشا سي هو واحد الجذور كيجيو من امريكا الجنوبيه وكل شيء. سي نضحكوا شويه. الماتشا بور لي جون سي ان ستيمولون سيكسويل، سي كالكو شوز دو افروديزياك. يعني كيعاون العيالات ولا الرجاله اللي عندهم اما عندهم عقم ولا عندهم العلاقه الجنسيه ما مزياناش. ماتشا ولا الماكا، ماكا ولا الماتشا، ما عرفتش واش عندك غبره، اما ديريها مع عصير، تاخذيها مع عصير ديال لي فروي ولا لي ليغوم، واخا انا ضد العصير ديال لي فروي لان ترو كالوريك، ديرها مع لي فروي وكلشي، ولا تاخذيها مع اون سوب. ما عرفتش عندك غبره ولا بيلول ولا كومون، مي غالب الاحيان تكون بودغ ديرها مع العصير. Lolo كتقول لك je me fixe un objectif, je mets tous les moyens mais je ne suis pas discipliné. لا دخلي معنا غتخلصي الفلوس غتعودي ديسيبليني. الفلوس غيخليك تعودي تجي تريني بلاي، ما يبقاش تفكر تقول لها مخلصه الفلوس خصني نمشي نتريني. السكرين واش عنده شي تاثير على المدى بعيد؟ السكرين لاسبارتام ناري الا كنتي كتستعملو وانت ما مريض ما والو، كيخرج لك على الدماغ الزهايمر. سمعوني مزيان، هذا السؤال عنده واعر. يحيى عطانا سؤال، يحيى السكرين ولا لاسبارتام، هذاك لو سكر شنو كيدير؟ كتاخذو في الفم ديالك حلو كلشي، ولكن ما كيديرش لي كالوري، ما كيطلعش لي كالوري. اشنو العلاقه ديالو بالدماغ بالزهايمر؟ انت ملي كتدخل المذاق حلو في فمك والدات ديالك البونكريا ما كيوصلوش لي كالوري والانسولين ما كيطلعش، اش كيوقع؟ الدماغ ديالك مع المذاق ديال الفم كيتخربق. يعني تما غادي اخويا الحماق بالطريقه السريعه. اتونسيون، السكرين ولا الاسبارتام ما تاخذوش لما كنتيش مريض. كوتش جو سوي اون في انشونتي. شحال مقدار الحلبة اللي نقدر ناخذو في النهار؟ ملعقه صغيره. Est-ce que vous me recommandez une alimentation low carb pour la perte du poids? Oui. نقصي الكالوريات وغتنقصي البوا سي سور. وردة كتقول لكم en plus ils vous donnent des conseils gratuits, il n'y a pas beaucoup de personnes qui le font. الله يحفظك يا وردة. ميرسي لاله وردة. كيفاش نقص الستريس؟ حنا ما بدناش نغيروا شي حاجه على الاكستيريور، ولكن بدنا نغيروا كلشي على الانتيريور. cherche à changer la météo intérieure pas la météo extérieure. شحال مره نديرو الكارديو في الاسبوع؟ 3 المرات، 3 à 4 fois par. ça dépend ton objectif. الا كنتي كدير بحال انا كندير لي ماراطون، راه كندير 5 6 المرات، ميم 7 المرات كل يوم كنتريني كارديو. بارفو كندير لو كارديو باش نعطيك ليكسبيريونس. بارفو كندير الكارديو ملي سدوا لي صال. شريت هذا الفيلو هذا، العربه هذه ها هي شريتها جديده شي انفيستي. كنجي كندير واحد نص ساعه ديال لا بيسيكليت، ومن بعد كندير لا ميسكولاسيون. عندي لا باغ، عندي لي زالتير، عندي لي زيلاستيك، كلشي هادشي شريتو بديت كنتريني. داكشي اش كنقول لكم، راه لا سونتي سا كود لارجون. زعما خصك تخلص اللي بغيتي. تافاك دوي لينا على لا ريتونسيون دو. لا ريتون سي فورا زوين السؤال والله. الا اليوم كنت جاي بغيت نهضر على السبور وكلشي، والاسئله ديالكم كانوا زوينين.
ولكن ملي يكونوا زوينين الله يخليكم بارطاجيو هاد لي فيديو ودخلوا عندنا لاشين يوتيوب راني كنبارطاجي فيها با مال دو شوز وبارطاجيو مع حبابكم. انا ما غنربح والو زعما لا بارطاجيتو، ولكن عا باش تعموا الفائده حتى تعموا الفائده. اللي عنده لا ريتونسيون دو يعني كاين ان بروبليم ديال اونتر بوتاسيوم اي صوديوم، يعني البوتاسيوم قليل والصوديوم طالع، لان هذا ليكيليبر خصو يكون ديما بحال هكا، ليكيليبر يكون توازن بين البوتاسيوم والصوديوم. هاد التوازن هذا البوتاسيوم كيجي من لي فروي من لي ليغوم، اي حاجه خضراء فيها البوتاسيوم، فيها الكلوروفيل وفيها البوتاسيوم، اي حاجه خضراء. يعني خصك تطلعي الحوايج الخضرين الخضر او الفواكه وكل شيء، وتنقصي الحوايج المملحه اللي كدير لك لا ريتونسيون دو. غتنقصي الصوديوم، اي حاجه مملحه، يعني اي حاجه صناعيه ما خصكش تقربي لها لان حتى هي كدير لا ريتونسيون. ميم كوكا كولا دير لك لا ريتونسيون فيها الصوديوم. قلب كوكا كولا ولا ماشي على كوكا كولا، انا كاع لي صودا، انا ماشي ضد كولا، مي كاع لي صودا كاع لي ليموناد قلبها وراه غتلقى فيها الصوديوم. المواد الصناعيه كاع نبعد منها، نقص من الملحه ونطلع البوتاسيوم، نطلع الخضر والفواكه وندير لاكتيفيتي فيزيك باش ما يكونش ديك لا ريتونسيون. ريجيم سون سبور راه جاوبت قبيله، غدير لك لا فونت موسكولير، الميسكل ديالك غيطيحوا. سبيرولين سو فورم دون بودر اكسيلونت. الشيلاجيت زوين، وي الشيلاجيت زوين، كيدير لا ديتوكس، ولكن غالي شويه، ما عرفتش منين جبتيه، ولكن كيفاش نعالج ترهل العضلات خصك تخدميهم. اسئله باش نجاوب خاصه. combien de fois on peut faire la marche dans la semaine pour perdre du poids؟ هادو اجوبه خاصين باش نجاوبك بحال هكا. خصني نعرف الوزن ديالك، نعرف شحال كتمشي، نعرف كيفاش كتمشي، بزاف د الحوايج ما يمكنش نجاوب بحال هكا. لا مارش au-delà de 45 minutes on commence à puiser dans la graisse، فوق 45 دقيقه، ولكن ما نقدرش نعطيك une réponse exacte comme ça. Étoile, beauté, je suis auxiliaire de vie, c'est un travail physique. Est-ce que je peux prendre des fruits secs tout au long de la journée? Mais j'ai un vrai problème, je bois assez d'eau. J'ai un problème, je ne bois pas assez d'eau. Écoute, les fruits secs c'est bon, mais c'est trop calorique. Hein. Si tu veux perdre du poids, ne prends pas beaucoup. Pardon, je parlais en arabe. Il ne faut pas prendre beaucoup de fruits secs parce que c'est trop calorique, c'est hyper calorique. Hein. C'est beaucoup de graisse, c'est beaucoup de calories. Tu les prends les matins. Le matin, tu prends... واش المنبهات بزاف اتاي عندها اضرار؟ الا كان بلا السكر ما عنده حتى اضرار، ولكن الا كان بالسكر هو اللي مشكل. سمية، الناس راه كيسولك الطاقه الايجابيه هما كيدعيو معاك. بارك الله فيكم، الله يشافيكم حتى نتوما، والله يعافيكم والله يخلي لكم اللي عز لكم. Comment perdre le ventre après une césarienne? Ça fait 2 ans. 2 ans شويه كاين الوقت. 2 ans يعني il faut s'entraîner ou éviter le sucre et le stress. تيتوح ناسيه كتقول لي راني بندير ديتوكس الياباني لمده اسبوع، احكي لنا شويه عليه. ما عرفتش الديتوكس الياباني شي حاجه اللي ما عرفتهاش ما نقدرش ندوي فيها زعما. الحين كاع داكشي كنهضر فيه كنكون قاريه ولا عارفه ولا جربته. الديتوكس الياباني عطيتيني بيست باش نقلبت انا شنو هو الديتوكس. لا سي تي بو نيكري، لا كان ممكن تكتبي لنا شنو هو الديتوكس اللي كديري ونقول لك. انا عارف لو ريجيم دوكيناوا، هذا قريت عليه مزيان، قريته هذا هردته. ريجيم دوكيناوا سي ان بون ريجيم كيعتمد على لي ليغوم لي فروي اي لو بواسون اي لاكتيفيتي فيزيك. سي ان بون ريجيم parmi les meilleurs régimes au monde. وكتسمى اوكيناوا زون بلو، يعني زون بلو هي واحد البلاصه كاين واحد 5 زون بلو، كاينه تما، كاينه في ليكواتور، كاينه في ايطالي اوسي، في لا ساردين، فينا بلاصه اخرى يا ربي نتذكر، في لا كاليفورني، في ميريكان كاين واحد البلاصه، واحد المجمع عندهم
الخامسه مابقيتش عاقل عليها. المهم هاد الخمسه الاماكن هادو كيتسموا دي زون بلو، عندهم واحد لا دونسيتي ديال الناس اللي فوق 100 عام 120 عام كثيره. وعلاش؟ لان لو ريجيم اللي عندهم ريجيم اليمونتير مزيان، كيعتمد على الخضر والفواكه بكثره، وكيعتمد على الاسماك، ما كاينش مواد مصنعه، وكاين الاكل قليل. واعرين لو ريجيم دوكيناوا. اوكيناوا واحد الجزيره اللي خرج منها الكاراتيه والجيدو وكلشي، سيروا قلبوا عليه. جي ان مونك دو مانغانيزيوم كوا فير لي فروي سيك. المانغانيزيوم لي فروي سيك لي فروي سيك، اللوز كركاع بيستاش، وي مانيفيك. او ميم طون شنو نعطيك اخر tu peux prendre des compléments alimentaires, c'est bien. فاطمه الزهراء جاك الصوت ديالي بحال الدكتور الفايد من السطات، من قيصر يمكن من السطات، وانا من خريب كاع، يعني نفس الشاويه ورضيغه، حنا ولاد البلاد. عند كلمات شغبره بالصحه. شنو هي بدائل السكر الابيض ياك، ما عندك ما دير به. خذ العسل، خذ الزبيب، خذ التمر. لبنى، هي لبنى معنا، هي اللي باي لبنى اللي لا. واش يوم التنظيف بالخضر والفواكه مهم في نظامنا الصحي؟ يوم التنظيف يعني كدير واحد لا جورني تاخذ على الخضر والفواكه، وي مزيان، سي بيان. ولكن الا كنتي عايش واحد انا ما كنفضلش انك دير واحد اليوم نهار السبت غندير الديتوكس بالفخوي ولا دي ليغوم، ولكن نفضل حياتك تكون مقاده، ما تبقاش تحتاج كاع الديتوكس، حياتك تكون مقاده، داكشي اللي كتدخل كتخرج كتحرق، ما كتاكلش، ما كديرش بوكو ديكار. ولا درتي ان ايكار، لا درتي اون اكسبسيون، مشيتي كليتي غدا انا معروض كنتغدى بواحد السيد وكناكل ماكله في الزنقه وكناكل في الريستورون، لو سول غوبا اللي كندير هو هذاك، ومن بعد كنمشي نجري 10 ولا 20 كيلومتر. واش الكارديو بزاف كيهلك لي جونو؟ وجدان، سي با لو كارديو اللي كيهلك لو جونو، سي لا فاسون دو كورير. الناس يكور سور لو طالون، الا اتاك افيك لو طالون لو شوك كيطلع عليه لو جونو، تما كيخرج عليه جونو. يفو كورير افيك لو دوفون دو بي. لاحظوا كما قلتها في الاول، لاحظوا الوليد الصغير ان كيجي على القدام ديال رجلو، حنا كنلبسوا الصبابط والسبرديلات، وداكشي كيخليك تجري على الطالون، تمشي على الطالون، تجي على الدوفون دي بي، ما عمر لي جونو ديالك يتهلكوا. نقدر نشرب تيزان مع العسل الحر والسكر طالع اليوم، وصل جوج. سميه مرحبا بك. السكر طالع عليك، الانسولين طالع عليك، لا غليسيمي سي الجليكوجين مي اون لاتان هو لو سون، هي منين جات غليسيمي، هذه معلومه على الماشي. لا غليسيمي طالعه عليك ل 2.74، جو سي با، يمكن اجان غتكون اجان، لان النورمال سي 0.90 à 1.05 هو لا نورمال. طالع عليك لما تاخديش اختي العسل، خذي لي تيزان، ولكن جو بونس عندك لو ستريس، لو كور ديالك لي انفلامي، كاين لو ستريس، ايفيت لو ستريس، غنزل لا غليسيمي. ما تاخديش العسل، لا العسل ما تاخديش، غيطلع لك هادي. امتى ناخذ لا سبيرولين؟ لو ماتان ماشي لو سوار. ميرسي ناديا بور لو بارطاج. Étoile beauté, s'il vous plaît, ma mère à la goutte, s'il vous plaît, c'est quoi le régime qui va suivre? La goutte, نقرص. Je vais te répondre une réponse اللي قليل يقولها لك. بزاف الناس غيقول لك la goutte, la cause ديالها هو la viande. Oui, parmi c'est l'acide urique. Parmi les causes, c'est la viande. Oui, il faut éviter la viande. Il faut éviter les fruits. Étoile beauté, essaye, dis à ta maman. قول لها واحد السيد du Maroc. Il m'a dit que tu dois éviter les fruits. Il évite les fruits pendant 3 semaines à 4 semaines et écris-moi comment ça va la goutte عندها. هل صحيح أن الطابي غولو عندها أضرار على الركبة؟ لا مش صحيح. الصحيح هو أننا مكنعرفوش نجريو. أنا كنتمشى 20 دقيقة من الدار للعمل، واش كتعتبر رياضة؟ لا غير كافية، خصك 45 دقيقة. عرفتي أنا كنسلبي باش نوقسلها. ستيفيا سكر سي بيان أو با؟ بولشيت، سي دو سكر أو ميم طون. واش اللي عنده المينيسك ريبتيغي يقدر يدير الرياضه تو دوسمون بشويه؟
بشويه ويدير ان سبور بورتي بحال الفيلو اليبتيك، ماشي هاد الفيلو، داك الفيلو اليبتيك اللي كيتحركو بحال هكا ماشي طابي وكلشي. عندك لو مينيسك ولا لي ليغامون، لو مينيسك ولا لي ليغامون مبقاوش خدامين مزيان، الفو رونفورسي لي زوتر، الفو رونفورسي لي مولي، الكادر الكوادريسيبس، الميسكل القداميين ديال الفخذ ولي زيسكيو ديال اللور ولي ميسكل ستابيليزاتور. شي حاجه لضعف خصنا نقويو داكشي اللي داير بها، ما نركزوش عليها. لو مينيسك عندك، لو مينيسك هو كيفاش نفسلك، هو نعطيهم فولغاريز بحال ديك البونجا اللي بين لوس فيمورال اي لوس تيبيال، هذاك هو لو مينيسك اللي بيناتهم. لا عندك دايز ولا كلشي اون دوا رونفورسي لي دو كوتي. سي كوم سا كو جو ترافاي افيك لي جون اللي عندهم المينيسك ولا لي غامون، كنرونفورسي لي دوطخ ميسكل اللي غيعاودو شادين ليه الكور ديالو. L'angoisse et la pitié, trop manger, quelle relation? C'est vrai, tu dois remplir avec l'angoisse, tu dois la remplir par quelque chose. C'est pour ça que tu manges trop. Il faut travailler avec l'angoisse avant de se rassasier. كيفاش ناخذ الحلبة؟ جو مونج هيلتي اي توجور دي غاز اي دي كارونس. اللي عندك لي غاز قبيله قلت الشاربون اكتيف، خدي لو شاربون اكتيف، الفحم النشط من لا فارماسي ولا من بارا. و الحلبة راه قلت قبيله، عاودي له لايف وغتلقاي لا ريبونس. قهوة سريعة التحضير مع الحليب متخربيقة. ريجيم دوكيناوا، ماشي ميثود اوكيناوا، ريجيم دوكيناوا. تنقص 3 كيلو مع شرب الماء. شوف ماشي الريجيم الياباني، ما عمري قلت الريجيم الياباني. اليابانيين كيديروا هاد القصه هادي، كيشربوا الماء وكيبقاو واحد 45 دقيقه هذا كيفطر، وهادي كدير اون ديتوكس، كدير ديتوكس بالعربيه ما عرفتش. المهم كتنقي لك لو كور ديالك، كتنقي لك لو كور ديالك وكتنقص لك الدهنيات. يعني كتفيق الصباح كتشرب الماء وكتبقى على الاقل 45 دقيقه. هذا هو هادي اليابانيين هما اللي كيديروها، ما عمري قلت هذا ريجيم ياباني. كيفاش ممكن نقص من السكر من بعد سنين تناول السكريات؟ بداي بشويه، بداي بشويه انك غادي وكتنقص السكر، ولا كتقول من 4 د العشيه ما غناكلش السكر، ما غناكل حتى حاجه حلوه، ومن بعد غتعود تقول من 3 د العشيه، من بعد من الوحده، من بعد غتعود السكر غير مضاف. هاجر كتقول لي كوتش سيل فو بلي ان اكزومبل دو موني جورني جون انترميتور. عطيت ليكزومبل، رجعي اللايف تفرجي فيه وغنعطيه. ام يسرى جي دي شوت دو شوفو كو فير. جاوبت على السؤال قبل، رجعي. لالا ليلى جي ان اكسي دو بوتاسيوم كو فير. البوتاسيوم اللي كان عندك ان اكسي خصك المغنيسيوم بور ليكيليبري. باش تعرفي راسك واش عندك ان اكسي دو بوتاسيوم ولا كلشي غتسيب راسك كتبولي بزاف، هذا سينيال بان عندك الاكسي. واش التمر تيطلع السكر؟ وي التمر تا هو فريكتوز كيطلع السكر. دايوغ السؤال كان عندنا في اللايف مع الجروب، التمر تا هو كيطلع السكر، سي ترو سكري، سي ان فروي دو غير، يعني سي تري بويسون. سي Est-ce qu'on peut remplacer le sucre par la stevia? Oui, mais stevia تا هي سي دو سكر، يعني نقص منها قدر الامكان. كومون مونجي الحلبة ولي غاز؟ رجع راني جاوبت على السؤال. كوتش بوركوا اون دو فوا با سور تيلي ماروك في صباحكم مبروك. صباحكم مبروك دوزت معاهم عامين، كانت تجربه جميله جدا كلشي، ولكن يا اخي ما باغينش يخلصوا وقلت لهم باي باي صافي. بغاوش يخلصوا، انا ما بغيتش نبقى غادي 3 المرات في السيمانه كنوجد وكنمشي وكنحضر وما كيخلصوش. وهذا هو هذا هو اللي كيجيني شويه كيضرني في خاطري. كنهضروا حنا بيناتنا هنا وهادشي كيتسجل ونقدروا ندافع على رايي، ان بزاف الناس كيقول لك حنا كنعطيوك لا نوتوريتي، كنعطيوك الاشهار وانت خدم فابور. وانا خويا داك الاشهار ما كنديوش في الجميله، وما كنخلصش به دابا لا فيبر اوبتيك ديال اورانج، وما كنخلصش به هذا البورطابل باش كنهضر معكم. يعني ما غنمشيش انا غدا ليكول ديال الدراري نقول لهم عافاكم راه عندكم باك طريق، راه عنده واحد 4000 لايك في انستغرام وعنده الاشهار وكيدوز في دوزام ولا كيدوز في تيلي ماروك، ما نخلصش الدراري. غايقول لك خلص ولا ديجاج. هذا ما كان، داكشي علاش انا قلت لهم الله يعاوني يعاونكم، ما يمكنش نبقى خدام فابور. je vais enregistrer le live. La glycémie هو نسبة السكر في الدم. سي كوا لا glycémie؟ سي نسبة السكر في الدم قبل ما تكون فاطر.
في الصباح كيعبروا كياخذ لك شويه الدم كيعبروا نسبه السكر في الدم. هاجر عاودتي السؤال بزاف. ان اكزومبل دان منيو رجع له لايف، انا غنسجلو رجع له لايف وغتشوفيه. البروبوليس مزيان، سي اون بون شوز. البروبوليس و العكبر مزيان، سي ان انتيسيبتيك. يعني الامعاء ديالك كان فيهم شي مشكل، يعني مادام لا شوت دي شوفو هاي دابا كتقول لنا Fatima, خديت propolis, j'ai remarqué la chute de cheveux a diminué. Est-ce que il contient du fer? Non, il contient pas de fer. C'est un antiseptique مضاد للبكتيريا كل شيء. يعني الامعاء ديالك فيهم شي حاجه، يعني مزيان ليك كملي عليه وزيدي شويه الحلبه، خدي ان كومبلكس مينيرال لي شوفو ما يبقى عندك حتى مشكل. احسن رياضه للسياتيك هما الرياضات اللي مهزوزه، ماشي الجري، ماشي التنقاز، ماشي لايروبيك، هما بحال لا مارش ولا الفيلو اليبتيك ولا السباحه. وردة كتقول لي جي لو ميم بروبليم دو مينيسك اي افيك كوتش طارق اوكان بروبليم. الله يحفظك يا وردة، ميرسي بور تا كونفيونس وميرسي بهاد التموين. لي بيرسون كاردياك افيك ايبيليبسي اي الزهايمر. اول حاجه ايبيليبسي اي الزهايمر. الزهايمر والناس اللي ما كيعرفوش هو لو ديابيت دو تيب 3. هذه واحد القضيه ما معروفش، ما كيهضروش عليها وما عرفتش علاش. وليبيليبسي دير ليه الريجيم كيتو دايت اللي عنده الصرع ولا اللي عنده لي بروبليم الزهايمر ولا البيليبسي خصهم ريجيم دو كيتو دايت، ريجيم معتمد على الدهنيات ويفيتي السكريات. القلب شويه د الرياضه ومع شي مونطر كونيكتي باش تشوفي القلب ديالو. هادو لي جون ما عرفتش انا واش من العائله ديالك ولا كتعرفي شي واحد وكل شيء. المهم ليبيليبسي انا عطيتك لا ريبونس، والزهايمر عطيتك لا ريبونس. ريجيم كيتو دايت، ريجيم سيتوجين اللي كيعتمد على الدهنيات. البروبليم كاردياك سويفي مع ان كارديولوج، انا نمشي طبيب يعني نمشي عند الكارديولوج ديالو كل شيء. ان بتي بو دو سبور باش تبقى لا بومب خدامه. J'ai un début d'arthrose genou, par quel exercice remplacer le squat et les feintes? Écoute, la chaise, ما قالش على الكرسي، ديك الجيناج دو شيز. La marche, renforcer les hanches, renforcer les muscles de proprioception. وما كاينش اللي ما عندوش دي بروبليم دارتروز، كل وكيفاش. كاين اللي عنده لارتروز اللي بوسي، عنده لانفلاماسيون اللي بوسي، وكاين اللي ما عندوش. طولنا في هذا اللايف هذا، ما عرفتش انستغرام ما بقاوش كيقطعوا ديك الساعه. غنزيدو 2 مينوت وغنقطع. Étoile, مرحبا بك si tu veux rejoindre le groupe. Hajar, coach, le prix s'il vous plaît pour intégrer le groupe. Le prix il est de 1600 dirhams. Le problème des varices avec taches sur les jambes. Écoute, le problème de varices, il y a un problème, le cœur il pompe pas trop le sang. أول حاجة كل ليلة غتعودي تدخلي نادين غتهز رجلك مع الحيط، لي فيس لاصقين على الحيط وخلي لو غوتور سونغان. هذه كل ليلة خصك تعود ديريها باش يكون هاد لو غوتور سونغان. والسبور والماكله ديالك ما تكونش معتمده على الدهنيات، سورتو لو غرا ساتوري، الشحمه ديال الحيوانيه ولا المارغرين ولا كلشي. والسكريات تنقصي منهم تكون باش الدم ديالك يخفف ويعود الدور مزيان. عرفتي كاين بزاف د الاسئله وانا خصني نرتاح، ومازال عندنا السيمانه الجايه ومازال. كومبلكس مينيرال سيتادير غتمشي عند لا فارماسي تقول لها جو فو ان كومبلكس مينيرال فيه بزاف د لي مينيرال وغتلقى عندهم. Pour le Parkinson, comment aider ma mère qui en souffre avec problème de rigidité des muscles? Merci beaucoup. Le Parkinson المشكلة اللي فيه يعني c'est un problème neuronal، يعني الدماغ ما بقاش كيعرف لي مومبر، لي مومبر كيبداو يتحركوا باش يعطيو السينيال للدماغ انهم كاينين. هذا هو الباركنسون. ان بروبليم نورونال خصك تشوفي لي نير ديالها اشنو واقع ليهم، واش كيجيو دي بوسي، واش كيجيو دي كريز، وخصك تخدمي معاها لي ميسكل ديالها باش تبقى هذيك الخدمه. علاش كنقول لكم السبور مفيد وكلشي باش تبقى هاد لو سيركوي اونتر هاد المدير العام ومع هاد العمال ديالو، خص يبقى هاد لو سيركوي، خصك تخدميها لي ميسكل ديالها.
حفظها الله. اللي نقدر نقترح عليك كعلاج، وماشي علاج، انا ماشي طبيب وزعما ما عنديش هاد الخبره كثيره. الصيام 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 غينقص لك، غيطلع لك الجهاز المناعي، غيطلع هرمون النمو. راه الصيام راه شي حاجه عظيمه. هرمون النمو، الجهاز المناعي ديالك غيطلع حتى هو. ثالث حاجه الراحه، لان ما يبقاش المجهود غيمشي لا ديجيستيون. الصيام والحركه، الحركه. كومون ديميني لا طونسيون ارتيريال، نقص السكر. غتبقى تقول لي علاش كتهضر السكر بزاف؟ السكر كيطلع لانفلاماسيون في لو كور باش ينقص لانفلاماسيون، الالتهابات من الدم، كيدفع بالدهنيات اللي غيمشيو نقصوا دوك الالتهابات اللي كاينين في الدم كيعود خاطر القلب كيدير مجهود كتير باش يدور الدم، تما لا طونسيون كتطلع ليك. انا فسرت لك ببساطه علاش كنقول لكم السكر شنو كيدير. لو جروب في كوا سيل فو بلي؟ لو جروب سي ان جروب دو كوتشين. عندنا دو جروب باش نكونوا واضحين، باش نكون واضح معكم. عندنا دو جروب. عندي واحد الجروب مع لبنى اللي كانت معنا دابا، يمكن واش باقا ولا لا، هيلتي باي لبنى. لو جروب اللي مع لبنى شنو فيه 3 سيونس دو سبور، باش نكون معكم ترونسبارون. 3 سيونس دو سبور اي 2 سيونس مع لبنى. لي 2 سيونس مع لبنى ما فيهمش سبور، فيهم دي زاتولي كويزين مع لبنى. وكاين ان لايف كيستيون ريبونس. ça coûte 1650 درهم، 1650 درهم بوندون 6 سيمين داكومبانيومون. هذا مشينا. الجروب ديالي انا فيه 4 لي سيونس دو سبور بار سيمين، ولكن بوحدي 4 لي سيونس دو سبور، وفي ان لايف كيستيون ريبونس بوندون 6 سيمين. ça coûte 1600 درهم صافي. ورده لو غيناج دو شيز با مال اون لو في دومان. ورده دايوغ انا ملي كنبغي ندير لي سيونس ديما كنكتبهم. ملي كنكتبهم بحال دابا غدا انا كاتب لا دات ديال غدا لو 27، كاتب شنو خصني ندير. اليوم لو 27، غدا لو 28، انا كاتب لو 28 باردون. لو 28 هو شنو خصني ندير، وانا كاتب لو غيناج تو فو، لو غيناج لو 28. جي اونتيسيبي، انت عرفتي لا سيونس شنو فيها، وغناكل شي طاجين. بغيت نقرا كاع الاسئله ولكن تعطلت بزاف، خصني نعس وغدا خدام في الصباح بكري. لي زامي كنتمنى لكم الصحه والعافيه والهنا والشفاء لجميع المرضى مسلمين وغير مسلمين. وكنقول لكم واحد القضيه، تهلاو في راسكم براسكم من اجل راسكم، تهلاو في راسكم سيل فو بلاي. ورده بغات تقول لي سيل تو بلي با طاجين، كتب سيل تو بلي با د ياسين. ماشي كانيبال كناكل ياسين، كناكل عطاجين. تهلاو في راسكم مزيان وتهلاو في حبابكم. والحياه جد قصيره. بروفيتي او ماكسيموم، بروفيتي دو لا في، بروفيتي بوزيتيفمون اي بروني سوان دو فو. نتمنى نشوفكم على خير، ولا شافني شي واحد فيكم تلاقى بيا في الزنقه مرحبا. كيسعدني انا نتعرف عليكم وتعرفوا عليا عن قرب وحقيقه، ماشي في هاد لي لايف. تهلاو لي في راسكم، بروني سوان دو فو اي بون سواري، ا دومان لي زامي. Je vous embrasse et je vous aime. Merci, merci Tachafine. À très bientôt les amis. À la semaine prochaine, Inch'Allah. Ciao. Salam alaikum. Allah m'yissir.